بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن toujours. شوفوا، غادي نوريكم طريقة ما كاش يوريها لكم من هذا اللي يربوا. المهم هذا المربيين. المهم انا بسيط نوريكم خوتي باش تفهموا. اللي عنده jeune ولا عنده خلوي ولا عنده ما على باليش انايا كيما هكا. هذا دروك هذا jeune بعدته على روحي، كنت مغطيه وكلته امه ما وكلتهش. هذا انا ما وكلتهش، كاين نص اللي وكلته، كاين نص اللي ما وكلتهش. هذا من هذوك اللي ما وكلتهمش. caractère تاعه جاي، راكم تشوفوا كيما راه جاي، شوفوا كي جاي، جاي شغل هايب. المهم خلينا من هذا. دروك انت اي زوج هايب وراه وقت الخلوي راه داخل، تبغي تدريسي زوج سهله، تبع معايا. غادي نديرو pause وتبع معايا، غادي تشد الزوج وتبع معايا. Bon، كملوا la vidéo. السلام عليكم. قدام الزوج تاعك من كرعيه كيما هكا، هذه ما كاش يوريها لكم. قدام الزوج تاعك من كرعيه كيما هكا، صاي قدبها من كرعيه، قدبها من كرعيه. اروح نقول لك ياك كاش يشكل عليك ويكتب عليك. خلينا من الطرق الاخرين باينين، صح باينين، تحطها في الارض، تغطيه منا ومنا ودير حداك شحال من خطره. المهم هادو تاني ملاح. شاور الركبة يتسرع تسرع من التثبيت تاعه، قلبه كيما هكا، قلبه من كرعيه كيما هكا، وكنت تلعب معاه خطرة على خطرة قلبه، خطرة على خطرة قلبه، خطرة على خطرة قلبه. C'est bon، يوالفك. السلام عليكم، بارك الله فيكم، خوكم عبد الرحمن. تقلبه كيما قلت لك، تقعد تلعب معاه، ها تقعد تلعب معاه، تلعب تقعد تلعب معاه، تقعد تلعب معاه، تنرفيه. عاد شنو قلت لكم في الكاميرا، تقعد تلعب معاه هكا، تقعد تلعب معاه. شو تنرفيه تنرفيه تنرفيه، تدخلها في عقله. راكم فاهميني خوتي؟ هذا التربية قسما بالله واحد ما يقولها لكم، انا نوريها خوتي. تربية قديمة وسهلة وماشي معقدة، تدخلها في عقله، تدخلها في عقله زوج، تدخلها في راسها، فاهمني؟ يعني تقول تلعب معها. هو من بعد ما يتحطها في cage يولي كرهك، شغل يولي يشوف صبعك normal، يولي صاي انت قلبته بدلت له والو، راك فاهمني؟ قاعد تلعب معاه بشوية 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 يوالفك، خطره على خطره على خطره على خطره على خطره على خطره، صاي ما يوليش، يوليك شغل يتنرفى من يشوفك، دير له صبعك ما يوليش هايب. صاي خوتي، كان معكم خوكم عبد الرحمن، السلام عليكم، تهلاو في روحكم. شوفوا بعد السلام عليكم، خوكم عبد الرحمن toujours. بعد ما درنا هذيك اللقطة هذه، شوفوا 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 غادي يولي طاكين هنا. شفتوا؟ السلام، ها حلف الله. صلوا. كان معكم خوكم عبد الرحمن toujours. هاد صوالح بالتجربة خلعنا، هاد صوالح بالتجربة. نعاود نولي دوك بشوية بشوية دوك نوريه لكم. صاي دروك رفد الغنى، دروك ليق نبوزوه يولي زوج posé. شا راك تشوفوا. ها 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 هذا الزوج دخل في عقله خوتي. صاي راكم تشوفوا النتيجة، هذه خطرة درتها له première fois راني ندير له فيها. شفتوا؟ هبلة هبلة هبلة. خوكم عبد الرحمن toujours. دوك سيمانة نوريه لكم. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.